السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين اس في تي زاكا. هذا الفيديو السابع من الكور ديال لا فيزيولوجي فيجيتال. كنا شفنا في الكور السادس ولا الفيديو السادس لوسموز لو فينومين دوسموز. دابا غادي نشوفو تيرجيسونس، غادي نشوفو التيرجيسونس والبلاسموليز. عندنا تيرجيسونس هي واحد لا سيليل تيرجيسونت. هاد لا سيليل تيرجيسونت يعني كيدخل لها الماء لاسيليل. تيرجيسونس هو الدخول ديال الماء لاسيليل، والبلاسموليز هو الخروج الماء من لاسيليل. حنايا عندنا هنايا واحد الكومبارتيمون بحال هكا. هذا واحد البيشير فيه لو وفيه لو ساكاروز. هنايا عندنا لو وعندنا لو ساكاروز. الساكاروز بنسبة الكونسونطراسيون ديالو هي 20 ملي مول بار لتر، يعني 20 ملي مولير. وعندنا واحد البوم دوتير كنعرفو فيها الريزيرف ديال لاميدون، فيها لي بروتين لي ليبيد، المهم فيها لي سكر، يعني فيها الساكاروز. غادي نشدو واحد القطعه ديال بوم دوتير وغادي نديروها في هذا البيشير هذا اللي فيه داك السوليسيون اللي هو لو بليس ساكاروز. غادي نديرو هنايا واحد القطعه ديال البوم دوتير. هاد البوم دوتير فيها الساكاروز. هاد الساكاروز عبرناه لقينا فيه 50 ملي مولير، يعني لا كونسونطراسيون الداخل نتاع لا سيليل تما الساكاروز بنسبة 50 ملي مولير، يعني الكونسونطراسيون ديالو عالي. هنايا عندنا كنعرفوا بان الظاهره ديال لوسموز هو الباساج ديال لو من الميليو ايبوتونيك فير لي ميليو ايبرتونيك. يعني لو اللي كاين هنايا في هاد البيشير هذا اللي كاين في هاد السوليسيون هذا، شنو غادي يدير؟ غادي يدخلنا لاسيليل. يعني ملي غادي يدخلنا لاسيليل شنو غادي يدير؟ غادي يدير لينا هذاك الكونسونطراسيون نتاع السكروز اللي كاين داخل في لاسيليل، يعني اللي كاين في الفاكيول. شنو غادي يدير؟ غادي ديمينيه باش يرجع لنا هاد لي ميليو هادو بجوج لداخل، يعني الميليو اكستيريور الميليو انتيريور يكون عندهم لا ميم كونسونطراسيون، يعني يولي لنا الميليو هنايا ايزوتونيك، يعني اللي كاين هنايا داخل في لاسيليل هو اللي كاين على برا. دابا كيفاش كيتم لنا هادي واحد لا سيليل فيجيتال. لا سيليل فيجيتال عندها واحد الباروا بيكتوسيلولوزيك، عندها فاكيول هي هادي، عندها البلاسماليم. هاد البلاسماليم اسمه هو واحد بحال اللي نقولوا واحد نقطة التقاء ما بين لاسيليل. يعني هنايا كيوقع لنا واحد ليشونج ما بين لاسيليل ولاسيليل اللي هو البلاسموديزم. المهم هنايا عندنا سيتوبلازم هو هذا فين كيعوموا لي نوايو الفاكيول، يعني ديفيرونت اورغانيت. هنايا عندنا طونوبلاست. هو الطونوبلاست هي داك لا ممبران ولا نقولوا لا باروا ديال من تاع لا فاكيول، هي تري مانس. وهاد الباروا هادي هي سيليكتيف، يعني اسمو كدير كتدخل غير لي ريزيرف نتاع الفاكيول، بحال لاميدون الكابليس لو، المهم هادو كتدخلهم عندها، يعني سيليكتيف بحال داك الممبران سومي بيرميابل اللي كنا شفنا. وهنايا عندنا لي بريسيون، بحال مثلا هنايا عندنا الكونسونطراسيون كبير بزاف لداخل لاسيليل، وبرا يعني داك البيشير فيه 20 ملغ، يعني كاين برا ايبوتونيك الميليو. وهنا ملي كيكون عندنا الكونسونطراسيون لداخل بزاف، يعني بريسيون اوسموتيك سمو كيكون طالع حتى هو بزاف. لو كيدخل باش يدير لينا هاد الكونسونطراسيون هذا ويردو بحال برا. باش كيدخل من هنايا لو كيدخل هنايا اترافير هاد الباروا سيلولير والممبران بلازميك باش يفوتنا الفاكيول. كاين غادي تقراو في الاس 5 واحد الهرمون سميتو لوكسين، هو المسؤول على هاد ليلونغاسيون سيلولير. كيفاش كيدير اللوكسين؟ هاد اللوكسين هذا باش كيبغي يدخل هنايا ما بين هاد ليسباس انتر ممبراني اللي كاين هنايا. اون فوا كيدخل كيلوح تما لي زاج بليس باش يقدر يكمل الدخول ديالو هنا، حيت ما يقدرش يدخل هنايا بديك
لاش بليس يعني داك البروتون اللي لاصق فيه، وكيبقى ليبيري هنايا دوك لي زاش بليس، دوك البروتونات كيبقى ليبيريهم، كيولي كيرجع لنا هنايا الميليو اسيد يعني طري اسيد. وكاينين واحد لي ليزون هنايا دي سيلفيريك هما اللي عاطيين الريجيديتي لهاد الباروا هاد الباروا بيكتوسيلولوزيك. شنو كيدير ملي كيولي لنا الميليو اسيد هنايا، هاد الباروا هادي اللي هاد لي ليزون كوفالون اللي كاينين ما بين دوك لي بون دي سيلفيريك ولا بين دوك لي سيلفير كيديغراديهم، يعني سمو كتولي كيكونوا عندنا بحال هكا اس اس. ملي كيكون عندنا الميليو اسيد كيجيو هنايا وكيبقى يلصق لنا الاش بليس، يعني كتولي اس اش اس اش اس اش سكوترا. المهم وكيولي عندنا ملي كيولي لنا بحال هكا سو فورم اس اش اس اش، يعني هاد لي ليزون كوفالونت كيتهرسوا، كيولي عندنا هاد الباروا هادي كتولي الاستيك يعني سوبل كتجبد. هذاك الشيء ملي كيدخل لو هنايا كيدخل لافاكيول كتقونفلا، وميمسي هاد الباروا هادي كتزيد عاوتاني كتقوف الاستيكا، يعني كيولي عندها كتولي سوبل تقدر تجبد وكتبقى كتجبد حتى كتعمر الفاكيول. من كتوصل لواحد الحد كبير اللي تقدر تنفجر فيه النبته، كاين واحد الميكانيزم يعني حتى توصلوا للإنسان وغادي تعرفوها، هذه نشرحها حتى هي ان شاء الله بصح ماشي في هذا الفيديو. كيوصل واحد السينيال كيجي كيمشي للنوايو باش كيسيكريتي واحد الهرمون، واحد ليكستونزين ولا واحد، المهم كاين واحد لي بروتيين هما اللي كيجيو كيديروا لنا الريجيديفيكاسيون نتاع هاد الباروا هادي، كيردوها عاوتاني دوك لي ليزون يتلاصقوا مع بعضياتهم ويردوا الباروا ريجيد باش ما تزيدش عاد الاستيكا، يعني تزيد عاد تجبد وباش ما يدخلش لو، يعني تامبيشي حتى الدخول ديال لو. وهكذا النبته ما كتزيدش تبقى تعمر بالماء يعني وتتاكلاطا. كونتر لي سيليل انيمال ما عندهمش هاد الباروا سيليلير هادي. شنو كيديروا؟ كيبقاو تيرجيسونس يعني كيدخل فيهم الماء، فوا كيبقى يدخل فيهم الماء عندهم غير الممبران بلاسميك، ما عندهمش هاد الباروا هادي حتى كيتاكلاطا. وهاد اللي ملي كيتاكلاطا وهاد الظاهره هادي سميتها السيتوليز. لا سيتوليز هو بحال لي غلوبيل غوج، يعني يمشيو لي ماسي غادي يبقى يدخل فيهم الماء حتى كيتاكلاطا وكيليبيريو دوك لي زيموغلوبين. وهذه واحد الظاهره اللي فيزيولوجيك يعني طبيعيه نورمال عند لي سيليل تاع لي ماسي لي غلوبيل غوج اللي هما كل 120 يوم كيبقاو يتجدوا. المهم هادو غير معلومات وصافي اللي تعرفوا. هو التيرجيسونس، هي التيرجيسونس هو الدخول ديال الماء لا سيليل. علاش كيدخل فيها لو؟ حيتاش كيكون فيها لداخل الكونسونطراسيون لداخل في لا سيليل كيكون بيرتونيك، يعني الكونسونطراسيون كبير بزاف، ميمسي كيكون حتى البريسيون اوسموتيك بزاف، كيدخل له باش يديلي لا كونسونطراسيون اوسموتيك ويهبط لنا البريسيون اوسموتيك. قلنا لا كونسونطراسيون نتاع لا سيليل، يعني بحال هنايا السكروز بزاف يدخل له باش يديليه ويرجع داك السكروز اللي كاين داخل هو اللي كاين على برا. بحال هنا قلنا كاين 50 يرجع هنا 25 وهنايا 25 ولا هنا 20 وهنا 20 بحال هكذا. هذا هو لا تيرجيسونس. التيرجيسونس هو الدخول ديال الماء لا سيليل. عكس عندنا البلاسموليز هو العكس ديال التيرجيسونس. يعني واحد السيليل بلاسموليزي كيفاش؟ يعني كيخرج منها لو. عندنا واحد السوليسيون حتى هي فيها السكروز وفيها لو. هنا عندنا السكروز وعندنا لو، مي عندنا في هاد لا سوليسيون هادي عندنا 50 مليمول نتاع عفوا نتاع هاد السكروز هنايا، وكنديروا واحد البوم دوتير، يعني واحد البارتي نتاع البوم دوتير هنايا اللي داخل فيها السكروز غير 20. هنايا اسمو كيوقع عندنا الدخول ديال الخروج ديال الماء من لا سيليل. دابا هنايا عندنا في هذا الكومبارتيمون هذا عندنا فيه الكونسونطراسيون عالي، يعني الكونسونطراسيون بزاف. حنايا كنا شفنا لوسموس هو كيمشي لنا لو من الميليو ايبوتونيك في لو ميليو ايبرتونيك بور ريغلي لا كونسونطراسيون، يعني ويرجعوا ايزوتونيك باش يرجع لنا الميليو
يعني الكونسونطراسيون اللي كاين هنايا هو اللي كاين هنا، سمي كيدخل كيخرج اللو، كيخرج من هذا لاسيليل ويمشي لهنايا باش يديليه. وهادي هاد البلاسموليز هادي شي حاجه شينه لاسيليل. لاسيليل تبقى تفقد الماء تفقد الماء تفقد الماء غادي تموت، يعني غادي غادي تنشف وغادي تموت. هذاك الشيء علاش دابا التراب المالح يعني لو سول اللي كيكون صالي شي لا بلونط، حيت كيكون عندنا الان اس سي ال بحال عندنا لي غاسين او ما عندنا لي بول ابسوربون، وعندنا لو سول عامر بالملحه. مادام كاين الملحه بزاف يعني الكونسونطراسيون ديال الملحه في التراب بزاف، دوك لي بول ابسوربون سمو كيديروا كيبقاو يليبيريو لنا لو، والنبته كتبقى تنشف. علاش كيليبيريو لو؟ باش يمشي ديك الملحه اللي كاين تما، داك الكونسونطراسيون ديال الملحه اللي كاين في التراب بزاف باش يديليه ويرجع لا ميم كونسونطراسيون اونتر لو ميليو اكستيريور و لو ميليو انتيريور ديال الغاسين، وهكذا كتموت النبته. المهم كاين هنايا في التيرجيسونس عندنا البريسيون اوسموتيك كيكون مرتفع. ها هو البريسيون اوسموتيك سمو كيدير اتير او كيتيري لو فير لي سيلين، يعني كيجبد لو عند لاسيليل اوغمون دو فوليوم. يعني اين فوا كيكون هنايا البريسيون اوسموتيك طالع سمو كدير لو كيدخل باش يديلي الكونسونطراسيون ويديمينيي هاد البريسيون اوسموتيك. اين فوا كيدخل لو لا فاكيول كتاوغمونطا، يعني كتاوغمونطا لها في الفوليوم ديالها. عندنا البريسيون دو بلاسماليم ولا بريسيون مومبرانير، هو هاد البريسيون هذا اللي كيكون بوزيتيف. شنو كيدير هذا؟ كيكبح، يعني كيدفع كيكري واحد البريسيون على هاد الباروا هادي، حيتاش هنايا السيتوبلازم كيلصق لنا مع الباروا. ملي كتقوم في الفاكيول السيتوبلازم كيلصق لنا مع الباروا كيكون ريجيد. وهنايا هاد البريسيون دو لا مومبران كيكري لنا واحد القوه، واحد لا فورس على هاد الباروا باش يومبيشي لونطري ديال اللو. يعني هنايا هاد البريسيون مومبرانير ولا سميتو بريسيون بلاسماليم ولا بريسيون دو تيرجيسونس مو كيدير كيكبح لنا لونطري ديالو. عندنا عاوتاني السيسيون هو لادسوربسيون ولا الامتصاص، يعني الامتصاص ديال الماء. هذه واحد القوه الامتصاص ديال اسمه هي لا ديفيرون اونتر لو بريسيون اوسموتيك اي لو بريسيون مومبرانير. ها هنايا شارحينو لا سيسيون هي واحد الفورس كي اتير لو دو ميليو اكستيريور في لا سيلي، هو اللي كياتيري لو من الميليو اكستيريور باش يدخلوا لا سيلي، يعني الميليو انتيريور، وهو لا ديفيرون اونتر البريسيون اوسموتيك و بريسيون. المهم هنايا عندنا البوتونسييل ادريك، غادي تنشوفوهم. البوتونسييل ادريك راه ديما كيكون انفيريور او ايغال زيرو، يعني ديما كيكون قل من الصفر ولا كيساوي الصفر. فاش كيساوي الصفر ملي كيكون عندنا واحد او بحال نقولوا هاد لاسيلين هادي فيها غير لو لداخل، ما فيهاش شي موليكيل اخرى، يعني فيها غير لو بوحدو، ما فيهاش غليكوز ولا، يعني داك الكومبارتيمون اللي كيكون فيه غير لو بير تما كيكون كيساوي لنا البوتونسييل ادريك كيكون كيساوي لنا زيرو. ومني كيكون معاه تما في داك الميليو هذا كيكون فيه شي غليكوز لا بوتاسيوم لا كالسيوم، المهم شي موليكيل اخرى كيكون انفيريور ستريكتومون على زيرو، يعني ملي كيكون شي حاجه اخرى. هنايا عندنا البوتونسييل اوسموتيك، عندنا البوتونسييل اوسموتيك ولا البوتونسييل دو سوليسيون كيساوي لنا هو ناقص بوتونسييل بريسيون اوسموتيك، حيت هو العكس ديالو. ملي كيكون عندنا في الميليو هنايا البريسيون اوسموتيك طالع، يعني كيكون عندنا البوتونسييل نتاع السوليتي ولا بوتونسييل اوسموتيك هابط، اللي كنا شفناه في الفيديو اللي سبق. كيكون هذا نيجاتيف البوتونسييل اوسموتيك. وعندنا البوتونسييل دو بريسيون اللي هو هذا بوتونسييل دو بريسيون ولا كنسميوه بوتونسييل مومبراني ولا بوتونسييل دو تيرجيسونس. هذا كيكون موجب. علاش؟ حيت هو اللي كيكبح لنا لونطري ديالو. المهم هذوك تنديروا عليهم تمارين ونفهموهم. هنايا اسمو عندنا تيرجيسونس بلاسموليز وعندنا بلاسموليز ليميت. هنايا تيرجيسونس قلنا عندنا واحد الميليو ايبوتونيك على برا، فيه واحد لاسيليل اللي هي ايبرتونيك. شنو كيدير؟
قلنا بالظاهره ديال الاوسموز كيدخل لنا لو لا سيليل، يعني كيمشي لنا من الميليو هيبوتونيك فير لو ميليو ايبرتونيك. هذه هي الظاهره نتاع التيرجيسونس كتلخيص. هنايا عاوتاني عندنا البلاسموليز هو الخروج ديالو من لا سيليل، يعني عندنا واحد الميليو ايبرتونيك كاينه فيه واحد لاسيلين. لاسيلين اسمو غادي دير غادي تخرج له باش ديري داك الميليو ايبرتونيك ويولي عندنا الميليو ايزوتونيك، يعني بلاسموليز ليميت. هاد البلاسموليز ليميت هو كيكون عندنا هنايا واحد الموفمون ديناميك، يعني كيكون عندنا واحد الميليو ديناميك، يعني كيكون عندنا الدخول ديال الماء والخروج ديال الماء. داك الماء اللي كيدخل هو نفسه اللي كيخرج. هنا كيكون عندنا الكونسونطراسيون كيكون عندنا الميليو ايزوتونيك، يعني الكونسونطراسيون اللي داخل نفسه هو اللي على برا. المهم هذا ما كاين في هذا الفيديو هذا تيرجيسونس او البلاسموليز. المهم هذا ما كان في بلاسموليز والتيرجيسونس، هما هادو الدخول والخروج ديال الماء. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا، نتمنى هذا الفيديو ما يكونش طويل، وإلا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي في التعاليق نجاوبكم عليها ان شاء الله. المهم تهلاو وجيم الفيديو الى عجبكم، اللي ما تابوناش في لاشين يتابونا باش يوصلوه كاع لي فيديو اللي غادي له. والفيديو الجاي ان شاء الله شنو غادي يكون فيه؟ غادي يكون فيه لابسوربسيون ديال لو بار لي بلونت، يعني الميكانيزم كيفاش لا بلونت كتابسوربي النالو.